مشكلة الرشح صح؟ هقول لك على أسباب. خلينا بس الأول نتكلم عن أسباب مشكلة الرشح أصلا عشان نقدر نعالجها. أول حاجة وأنا بشطب شقتي لازم أخلي بالي من كذا حاجة. أول حاجة إن أنا مخليش العمال سايبين مية في كل حتة، وأكون حريص جدا على إن المحابس بتتقفل يوميا قبل ما الناس بتسيب الموقع وتمشي. تاني حاجة وهي فكرة إن أنا أستلم شهادة الكبس من شركة المواسير، عشان دي بتعتبر شهادة ضمان ليا. لو المواسير حصل لها حاجة لا قدر الله بعد كده أقدر إن أنا أتصل بيهم ييجوا عندي البيت، يقدروا إن هم يعودوا لي الكبس بتاع المواسير ويتأكدوا إذا كان في مشكلة في المواسير الداخلية أو لا. فالشهادة دي بتضمن ليا الموضوع ده. تالت حاجة أثناء التشطيب لازم إن أنا في حاجة اسمها حلقمة زور البيبة. يعني إيه حلقمة زور البيبة؟ إن السباك بيقفل حوالين البيبة كويس قوي، لأن دي منطقة مهمة جدا ومعظم المشاكل التسريب بتيجي منها. رابع حاجة وهو التقفيل حوالين البانيو، دي من أهم الأسباب برضو اللي بتعمل التسريب ده. وفي ناس كتير قوي بيقفلوها بأسمنت أبيض، وأنا ما أفضلش ده. أفضل إن إحنا نقفل حوالين البانيو بمواد عزل من شركة كيماويات البناء، بحيث إنها تكون عندها خصائص عدم النفاذية وتمنع أي تسريب. وفي نقطة مهمة جدا خلي بالك ممكن تكون أنت غلطت فيها، إن تخلي العمال يخمروا المونة جنب الحوائط. الحوائط بتشرب المية دي، وبالتالي بعد ما بتخلص تشطيب تلاقي المية دي كلها عمالة ترشح في الحوائط. هقول لك تعالج الموضوع ده إزاي. أول حاجة إنك أنت لازم تتأكد إن المواسير والوصلات الداخلية للحمامات ما بتجيبش أي مية، وده تقدر إنك أنت تجيب السباك أو تجيب شركة الكبس وتتأكد من ده. تاني حاجة لازم تسيب الحوائط تنشف تماما. لو أنت في الصيف لازم تسيبها فترة، لو أنت في الشتاء لازم الشتاء كله يعدي، بحيث إنك أنت ما تعالجش الرطوبة وبعد كده تلاقيها بترجع لك تاني. فلازم لو انت في الصيف تسيبها فتره طويله. الشتاء لازم تسيب الشتاء كله يعدي وبعد كده تبدا في العلاج. تاني حاجه لازم انك انت تقشر المكان ده كويس جدا، تنزل كل الرشح ده من على المحاره ويبقى المكان نظيف تماما. ولو عرفت انك انت تشيل جزء من المحاره دي، بيبقى فيه بعض المحاره المتاكله نتيجه الرطوبه تتشال بالكامل. بعد كده برممها، وبعد كده بجيب بشبوري ببدأ ان انا امشي جنب الحيطان بالراحة شديدة، بحيث ان انا ما اثرش على المحارة وابدأ ان انا اطلع كل الرطوبة من الحيطان. بعد كده بدخل على مرحلة بقى العلاج الفعلي. العلاج الفعلي ده بجيب مادة عزل اسمنتي وببدأ ان انا ادهن بيها الحيطان بالكامل، واستنى يومين 3. بعد كده بجيب النقاش يبدأ ان هو يديني السيلر الحراري عشان اعزل الحيطان تماما، لو فيها بقايا رطوبه ما تطلعش. وبقى العزل الحراري ده او السيلر الحراري وظيفته الاساسيه انه بيسد المسامات بتاعت الحيطان بالكامل. بعد كده بدخل قد السكتين معجون بتوعي وببدا ان انا اصنفر الحيطه، وبعد كده بدخل في مرحله الدهان الاخيره. ولو انت بقى عندك حيطه جنب سلم، عندك حيطه جنب جنينه، الميه اللي بره دي مش بارادتك، هي الميه دي موجوده بسبب مسح السلم او بسبب ميه الري بره. في الحيطان دي بيكون العلاج بتاعها بشكل مختلف. بنضطر نجلد الاماكن دي سواء بالحجر، سواء بالرخام، سواء بالتجليدات ال 3 دي شيتس اللي طلعت جديده اليومين دول في السوق. اي تجليده حوائط نقدر نعملها في المكان ده، بحيث ان احنا نداري الشكل بتاع الرطوبه، بس ما نقدرش ان احنا ساعتها نمنع وجود الرطوبه بسبب ميه الري او بسبب ميه مسح السلالم. وخلي بالك معظم التسريب ما بيكونش من المواسير. 90% تقريبا من التسريب اللي بنلاقيه في البيوت يا اما من حاجه اسمها جراب التطويل اللي بتركب في الوصلات، او الوصلات نفسها بتكون بتجيب ميه، او خلاط مش متقرط عليه كويس. بس الفكره ان انا لازم اسعى ان انا اشوف الحل، وكمان اشوف السبب مش الحل بس. انا بحل، بس لو السبب ده فضل موجود الدنيا هترجع لك تاني. فلازم اسعى ان انا الاقي السبب وبعد كده احل، عشان احل وانا مطمن.